مساء الخير. النهارده معانا انبوكسنج جديد لفتح علبة الايفون 12 برو ماكس، اعلى فئة من فئات الايفون. واللي معانا ده اللون الجديد من ايفون واللي هو البلو. طبعا بيجي معاه الكابل اللايتنج كيبل واللي هو مختلف، وطبعا الاساسي بيبقى اللي هو الابرة بتاعت الخط، وبيجي معاه الكتالوج بتاعه مش محتاجينه عامة، وطبعا اللوجو بتاع شركة ابل. الفيديو هيكون طويل شوية، فهتلاقوا تحت في الوصف تايم لاين خاص بالفيديو. اللي عايز يوصل لحاجة هيضغط عليها توصل على طول. اول حاجة هنتكلم عليها وهي التصميم، ولما نتكلم عن التصميم نتكلم على الفخامة وحجم الجهاز الكبير اللي هو 6.7 انش، مع اللون الجميل الازرق واللي هو سبيسيفيك بلو، او اللي هو ازرق المحيط الهادي، اللي هو ايه سلام عليك يا هادي. والكاميرات شكلها ضخم كده وكبيره يعني شكلها جميل جدا. والفريم الايفون ستانلس ستيل، والازاز بتاعه سيراميك شيلد من ورا ومن قدام من الظهر، ووزنه حوالي 228 جرام، يعني بنتكلم في ربع كيلو. بالرغم من كل المواصفات دي، وقد ايه ان في ناس كتير بتعمل فيديوهات وان هو لما يقع ما يحصلوش اي حاجه، مجرد سمول سكراتشز، انا افضل ان انت تجيب له كفر يحميه امن. شايفين السنسور اللمبه اللي بتنور دي اللي هي خاصه بالوجه، بصمه الوجه. الكاميرا ممتازه، كل كاميرا فيهم 12 ميجا بكسل، لكل واحدة فيها فتحة عدسة 1.6 2.0 2.4. طبعا ده هيبقى حلو جدا للتصوير، خصوصا في البورتريه اللي هي تصوير الأشخاص، هيبقى جميل جدا. نوعية الشاشة سوبر ريتينا XDR OLED، وضوح الألوان عالي جدا فيها، ضد المية والأتربة، بشهادة IP68 إن احنا نقدر ننزل بيه تحت المية 6 متر لمدة 30 دقيقة. أنا طبعا ما جربتهاش، بس هيجي وقت نجربه ونقول في فيديو جديد فعلا الكلام ده ولا لا. أداء الجهاز وسرعته عالية عن أي جهاز آيفون نزل طبعا، لأن البروسيسور بتاعه A14 Bionic 6 جيجا رام. البطارية بتقعد حوالي ليوم ونص على حسب الاستخدام. بقى حجم البطارية 3687، مش عارف ليه الدقة الرهيبة دي كلها، ان احنا متعودين عليها 3500 او 4000 امبير. طبعا بالنسبة للشحن هيبقى مختلف، لان هو ما بقاش فيه شاحن، فلازم تجيب الشاحن الاصلي واللي هو 20 واط، وده بالشكل المختلف والجديد بتاعهم. طب انا ليه هستخدم الشاحن جديد ما استخدمش ليه القديم؟ اولا ان هو USB عادي. الكابل اللي بيجي معانا اللي هو تايب سي مختلف، طبعا مستحيل اركب ده على ده، فده نركنه على جنب ونستخدم الجديد. تمام. ده بيشحن خلال ساعة 90%، او خلال نص ساعة بيشحن 50%. دلوقتي في ماج سيف وايرلس، واللي هو ده الوايرلس، او انت توصله على الكمبيوتر هيطلع لك ابل ماج سيف. طيب ده وايرلس شاحن حلو قوي، شايفين يعني معلق التليفون، ولكن ان هو بيشحن بطيء، يعني ممكن خلال 3 ساعات توصل ل 90%. بالنسبه للكاميرا، الكاميرا الاماميه 12 ميجا بكسل، وطبعا هنوريكم الصور والفيديوهات وانتوا تحكموا. ودي السيلفي فيديو، الشمس واجهه ليا في الوش، تمام. اما ابقى في الظل، هندخل من الظل كده اهو، حتى ظل، ايوه تمام، حلو، مش بطال، ممتاز. الكاميرات الخلفيه الثلاثه كل واحده فيهم 12 ميجا بكسل، طبعا تتراوح كل واحده فيهم لفتحه عدسه 1.6 الى 2 و2 و4. زي ما انتم شايفين على الشمال الصوره بدون اي زوم، تصوير عادي. بعد كده اللي على اليمين زوم بسيط جدا 2.5، وده زوم 5x، زوم 7x، زوم 12x. حتى لو تلاحظوا الزوم عالي وواضح، ما تلاقوش في اي كاميرات تانية، كأنها كاميرا DSLR. فيها تقنية التصوير بال HDR
ممتازة، وهنشوف الفيديو الكاميرا الخلفية شكلها ايه. وده الفيديو التاني طبعا كاميرا أمامية. ده الزوم العادي أو اللي هو البيزك. بعد كده 2.5 مرة واحدة ننطر عليها. دي 7 زوم. وكمان التصوير الليلي حلو، ونقدر نلقط الصورة بسرعة غالق 2 ثانية. ودي صورة سيلفي بالليل بدون أي إضاءة مباشرة على وشي. طبعا تقنية ال 5G واللي اتطورت بشكل كبير جدا في الايفون عن باقي الأجهزة. في نقطة هنا لازم نعرفها. أول حاجة الخط هنا تمام شريحة واحدة، يعني شوفوا خط كده شريحة واحدة. طيب أنا معايا خطين هعمل إيه؟ الموضوع بسيط، بتروح لشركة الاتصال اللي أنت تابع ليها، تفتح هنا السيتنج وبيبقى فيه اوبشن بيديك طلع لك خط جديد، خط اي سيم يعني الكترونيك سيم كارد. بتضيف هنا اهو حاجه اسمها ادد سيلر بلان، وبتعمل اسكان للشريحه الجديده واوتوماتيك بتكون اتضافت، وبالتالي تقدر تختار اي شريحه انت هتستخدم فيها الانترنت. يعني انا لو قفلت الشريحه الثانيه اوتوماتيك هنا هتطلع لي ال 5G. وبالنسبه لبصمه الوش سريعه، وفي اي زاويه يتفتح الجهاز على طول يفتحه. بالنسبه للاسعار زي ما هو موضح على الشاشه، الاسعار بتختلف من كل بلد للتانيه. امريكا طبعا هي الارخص. ان شاء الله هعمل فيديوهات عن تجربتي مع الايفون، لاني انا مستخدم اندرويد صميم من ايام ما قالوا اندرويد، وقدرت اوصل ازاي اغير الواتساب من الاندرويد للايفون من غير ما اخسر ولا حاجه. صور، فيديوهات، فويس نوت، كل شيء نزل على الايفون وبكل سهوله. وكمان طبعا كتير منا اللي بيستخدم الايفون خصوصا هم عارفين موضوع ازاي اعمل تليفون نغمه، اللي هو اعمل اغنيه معينه او اي حاجه نغمه تبقى صعبه، وفي ناس ياما بتحكي لي عليها بتقول لي اعمل ازاي النغمات. طلعت طريقه سهله وهنوريكم في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله، من غير ولا لابتوب ولا كمبيوتر ولا اي حاجه، تليفونك وبس. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. يا ريت ما تنسوش لايك، شير، سبسكرايب. مع السلامه، نشوفكم الحلقات الجايه.